شو احسن وتر مي فيك تشتريه وتركبه على كمانجتك؟ معكم مياس سليماني بحلقه جديده من مايسترو. اول فئه من اوتار المي اللي هي اوتار المي الغير مطليه او ملفوفه. يعني وتر المي مصنوع عباره عن قطعه حديد مسحوبه على شكل وتر، وهذا هو الموضوع كلياته، ما في كثير تعقيد بالصناعه. وطبعا هي الاوتار سعرها ارخص نوعا ما من غيرها. صوتها حلو مباشر، ما فيه كتير مشاكل بإصدار الصوت. يمكن مو أغنى الأوتار صوتا ولكن أوتار منيحة. ومن أشهر أوتار المي مصنوع بهي الطريقة الفيستمنستر، يلي بيعطيك صوت معدني لوتر المي. ما في كتير شغلات، يعني بيعطيك صوت معدني واضح لوتر مي براق. وكمان إذا بيراتزي جولد الوتر العادي الغير مطلي كمان وتر ممتاز، متوازن سلس جميل وصوته حلو كتير. النمط الثاني من اوتار المي اللي هو بيكون مطلي اما بالفضه او التن، بيحطوها هيك بمستوى واحد لانه سعرها ما لا غالي وبتعطي نتيجه كتير منيحه. يمكن عمرها مو كتير طويل مثل اول نوع، ولكن اوتار كتير منيحه وصوتها كتير جميل. برايي انا هي احسن فئه من الاوتار، يعني سعرها ما له كتير عالي، بتعيش اطول من غيرها ولكن مو اطول شيء مثل اول نمط اللي هو بيكون مطلي، وبتعطينا نوعيه صوت ممتازه وجميله. ويمكن احسن وتر مي بهي الفئه هو هاد بيراسترو جولد. الوتر ماله ذهبي، اسم الطقم بيراسترو جولد، ولكن الطقم طقم الوتر اصلا ماله مصنوع من الذهب، وهذا الوتر ماله مصنوع من الذهب. وتر مي ممتاز وانا بنصحكم فيه بشكل مباشر انه كتير منيح. كمان في عنا وتر المي لايفا بيراتسي، كمان وتر ممتاز، صوته كتير حلو. صوته يتناسب مع طقم الايفا بيراتسي بطبيعه الحال، كتير جميل. عندي مشكله معه انه احيانا على الضغط شوي بخنق، بس وتر فعلا ممتاز. وهذا الوتر نزل جديد هي السنه من توماستيك دومينانت برو، مصنوع من الكربون ومطلي بالقصدير. وتر صوته جميل جدا، ممتاز جدا، يتجاوب بشكل جميل جدا، وصوته كتير حلو على كمانجتي. بنصحكم تجربوا هذا الوتر لانه صوته مختلف شوي وبيعطيك حالة عزف مختلفة، فكمان هذا الوتر كتير منيح. اما عن اوتار المي المطلية بالذهب، فصوت المفروض يكون اغنى، صوت المفروض يكون احلى. يمكن فيها مشكلة انه على العزف، وانا خصوصي بتعرق احيانا ايدي لما بعزف بتروح الطبقة الذهبية. انا شخصيا ما بفضل هي الاوتار. وفي مشكلة تانية انه بتصفر، يعني اغلب هي الاوتار بتعمل صفير احيانا. انا ما بفضل الاوتار الذهبية ولكن في ناس بتحبها. ومن اشهر هي الاوتار وتر الاوبليجاتو اللي فعلا صوته حلو. صوته ما انه كتير عالي ولكن صوته كاركتر وطبيعته كتير حلوة. ومن زمان كتير كمان بتذكر انه عزفت على طقم اوليف مع وتر مي ذهبي وكمان كان صوته كتير حلو. اما عن اوتار المي مطلي بالبلاتينيوم، ففي عنا هذا الوتر اللي كمان من فتره جديده نزل، ووتر المي هاد تحديدا كمان كتير حلو. مشكلتها هي الاوتار انه اغلى شوي من غيرها، وكمان عمرها مو كتير طويله ولكن غنيه وصوتها حلو. وفي عنا وتر مي كمان جميل من بيتر انفلت. اما اذا بدكم وتر مي مطلي بالتيتانيوم، فاوتار تيتانيوم فيجن بشكل عام اوتار ممتازه، ووتر المي مميز لماع جميل ملفت للنظر. وفي عنا اوتار المي الملفوفه بالالومنيوم مثل وتر دومينانت. انا ما كتير بحب وتر المي الدومينانت، بحسه هيك غامق زياده، بحسه يعني شوي بيغمق الاله. هلا اذا انتم حابين وتر مي غامق، هذا الوتر ممتاز لكم، بس انا ما بحبه، ما حبيته، وما بيتجاوب بسهوله بالعزف. يعني لما الواحد بيعزف على وتر المي، حلاوه وتر المي انه بيتجاوب معك بسرعه، هيك بيكون فيه شويه، بيعطيك هيك وتر المي رياكشن او ردات فعل سريعه لحركه قوسك وهيك. هذا وتر المي شوي ردات فعله بطيئه وصوته غامق زياده، فانا ما كتير بحب الوتر الدومينانت، ولكن كمان حبيت احكي لكم عنه. وكمان في اوتار مي ملفوفه بالكروم وهي اوتار ممتازه. ومن اشهر الاوتار يمكن من هي الفئه هو وتر المي اللي اسمه نمبر 1 من بيراسترو. هذا وتر المي تحديدا انتجته الشركه بس كوتر مي ليحل مشاكل الكمانجات اللي فيها مشكله وتر مي. يعني في احيانا اوتار مي بتصفر، في احيانا اوتار مي بيكون لون صوتها فارق عن باقي الاوتار، في مشاكل مختلفه لوتر مي. فشركه بيراسترو عامله وتر المي هاد ليحل مشكله الكمانجات. يعني هو ما بيصفر، بيمزج بسهوله مع اي طقم اوتار تاني، وكمان بيحل مشكله التعرق بالايدين. اذا واحد بيعزف ويتعرق ايديه، هذا الوتر عمره طويل ما بيصير له شيء ولا بينتزع بتعرق الاصابع. وصوته جميل وسهل العزف عليه. برأيي وجربت العزف كتير على هذا الوتر المي، مانو ملفت للنظر. يعني الوتر فعلا منيح ولكن ما حسيته بصراحة فيه شيء مميز من ناحية الصوت وجمالية العزف، فما كتير أغراني. وإذا بدكم أنصحكم بالأوتار من وجهة نظري، بالمرتبة الأولى هدول 3 أوتار بتكونوا شايفين أنا شاريهم لأنه بستعملهم كتير. وتر المي إيفا بيراتسي الغير مطلي بالذهب، لأنه المطلي بالذهب ما حبيته، يعني ما لا غراني من ناحية الصوت وبينتزع بسرعة
وبصراحة حسيت صوته نحيف على كمشتي، ما بعرف شلون اشرح لكم اياها، حسيت صوته نحيف نوعا ما. هذا الوتر صوته كتير جميل، كتير ظريف، وعازفين الكمانجة بيعرفوا قديش هذا الوتر منيح. فكمان عم نحكي على هذا الوتر، وتر المي من باراسترو جولد، وهذا الوتر من دومينانت برو اللي مركبه حاليا على كمانجتي، كمان وتر صوته جميل جدا، وتجربة العزف عليه رائعة، وفيه رنين كتير مميز، فكمان كتير حلو. واي وتر مي من طقم اوتارك. يعني انا دائما بحاول كمان، انا بجرب لانه بحب كتير جرب اي وتر مي جاي مع طقم الاوتار حاول تستعمله. هذا هو وتري المفضل. فضل دائما حاول استعمل وتر المي اللي بيجي مع طقم الاوتار، لانه بيكون متوازن اكثر معهم. بنهايه هاي الحلقه بشكركم. بليز لايك مي على فيسبوك وانستغرام ويوتيوب. كان معكم اياس سليماني بحلقه جديده من مايسترو. سلام.